نسيتونا ولا شنو؟ شنو؟ كنا بالسجن ما راح نطلع ولا شنو؟ اوه قناوي. وي قناوي، انت شنو قاعدك هني؟ من امس قطتوني ورحتوا. يا ليتنا ما اشتركنا، هي شغلانة. تلاشت بالاشتراك. تلاشت في هالموضوع انا. لا والله. تعال. لا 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 حرام. جيبي له ماي ليلى تكفى. إيه إيه لا فطرت ولا لا؟ لا للحين ما اكلت شيء ولا شربت شيء. لا شغلانة هذه. قطينا اي شغلانة. دق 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 اطلب شيء. لا لا خلينا نطلب له شيء، خلينا نطلب له شيء. لا يا قناوي ليش؟ اسفين يا قناوي، ليش ما طلعتوه يا جماعة؟ قطتونا ورحتوا امس وانا منتظر من امس. حقك علينا. وزين ما تعرف تتكلم. نادنا واحنا طالعين يقول لنا وينكم شباب؟ قعدت انادي انتم تلهيتوا ما ادري بشنو رحتوا. يلا نهاية الحلقة اليوم ان شاء الله. احمد شوبير. احمد شوبير، هذا احمد شوبير اللي قطني هنا. بعد شوي اطلعك مع المسابقين. بس لحظة لحظة، انت مو ماكل ولا شيء من امس، بس diet. يلا ما عليك، يلا حلو حلو رياضي قناوي. سامحنا سامحنا، نسيناك يا قناوي. شي شغلانة ولا شنو؟ سامحنا يا قناوي. زين قهوة تقند راسك؟ لا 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 هذا ما يكاف. مشكورة مشكور. زين مو جوعان. ما هذا اللي نطلب له، نطلب له اكل شوي نشوف له. اسفين يا قناوي، حقك علينا. لا لا عادي عادي عادي. ها كنترول، نطلع فاصل ونرجع ناخذ. هي شغلانة، هي شغلانة. مو هو مو جايز. اي اي اي.